okay يا جماعة خلصنا تصوير هلا. واسراء ولا بحياتها ضايقة السودا النية، انا بعشقها يعني انا بدوقها يعني، فلازم تذوقيها. ابن ضيعة صح. okay عطوني عطوني شو بتنحط معها؟ نعنع كمان ولا شو؟ هي البيضة، هي البيضة بتحطوها مع ليا؟ هي الدهنة او لا لا بلا دهنة، انت دغري بدك تخشي على ما بعرف، وحدة وحدة. بلا لك دهنة، انا ما باكل دهنة. فؤاد عم يقول لي بلا ليا. ايه والله انا ماني اكلة خلص الصراحة. okay هات هات الثانية. كمون. لسان انا هلا مش اكلت شوي، خلي للاكل. خي حطي بايدك هون جوا. فؤاد جربتها؟ لا جربتها يا لا ما في اطيب شيء بالعالم. يلا 1 2 كلها كلها. ياي بخاف، ما فيني بخاف. اكل وحده نيه قدامك هيك هيك. ها ها كيف طعمتها؟ طيب وصفيها. دوقي وبتعرفي شو طعمتها؟ يي لا والله عم يقولوا طعمتها دم. لا لا شو بدك فيهم؟ يلا 1 ياي بيسان. 1 2. انتم مجربينها بس بدي تصويت. إيه. مو طيبة؟ عمري هي بس المزوقين بحبوها. فؤاد لا قال لا. بصل بصل؟ ايه بصل اكيد. لا ما بدي، انا ما بحب البصل. لا هون لا كمان، هون لا، هون لا، بس انت ايه بيسان. ايه ايه وايه. شو بك ما عم صار له ساعة عم يطرق من الصحن. يلا 1 2. يلا بتسمم خاف. بتسهلي بس بتسمم بتسمم maximum السهل لانه مريض. يلا يلا اسراء 1 2 يلا. لا لا افتحي تمك وما تفكري. غمضي عيونك. تخافي من الاكلات؟ يا الله تخافي من الاكلات؟ كم سوشي وسمك ني كلي كلي. ايه سوشي عادي، سوشي سوشي it's okay. حطي نص نص. لا خلص بقى بتاكلي دم هذا بتشربي. خلص شو قلنا عبد خلص. يلا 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 كلي خلصيني. يا الله 1 2. طيب حاكل نص. لا كلها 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 جربيها كلها كلها فوتيها. لا حياتي ده بحياتي يعني. لا لا حياة. لك ما استطعمت بعد لسه. ما بحس ما بحس ما فيني. بالله استطعمتي بشيء؟ لا لسه ما استطعم غير بملح. ما شو عمل الحجين؟ لا لازم لا حطيتها هون انت حطيتها. لا ما حلو هيك. عم دوقك اياها. طب خلص يلا حطي لي قطعة صغيرة، يلا بنرجع عم دوقها. طيب صعب اظبط هذاك اللقمة، رح ظبط لقمة وارجع لك. اسمعي عدي لثلاثة ودغري دغري كليها مش يلا قربي لهون خليني اشوف. يلا عشان بس تستفرغي يعني. عم امزح. اثبات يعني. يلا 1 2 جد بالمسخرة. يلا 1 2. نوال براد وعطوا لنا بن. ايه ايه تخيلي عم تاكلي. حركي حركي. لا لا مايك please. يلا شو طلعت من تمك ولا لسه؟ روقي relax. لا لا عادي عادي. طلعت دم ومشي الحال، اكليها. شو؟ شو هو شايفه؟ ما عجبتها يعني؟ طعم الدم. ما بدها تاكل. هي ما معها فقر دم، لانه لو معها فقر دم كان بتنبلع. انا فقر دم عندي full، لهيك بحب السودا. والله يقولوا لي ما ضل نقطة دم بجسمك. صراحة كنت حابة اقول لك طعمتها بس انا ما دقتها حرفيا، بلعتها بلع يعني. خلص فقدت الامل من اسراء انا.